عندنا هذا الموديل حتى هو بالثوب ديال الكمخه، مخدومة حتى هي بزواق المعلم، زواق المعلم ديال الماكينة، ودائما خدمة ديال البرشمان. يعني راه موديل واحد مختلفين غير في الالوان، وحتى الثمن راه نفس الثمن. يعني راه الثمن ديالها كدير 650 درهم، مخدومة بزواق المعلم ديال الماكينة وبالشبيكات يعني ديال البرشمان بالليل. يعني الموديل ديالها كيجي راقي ورائع ديال الجلابه، ثوب راه حرير، كمخه حرير. الثمن ديالها حتى هي كدير 650 درهم، الارسال داخل وخارج المغرب. بالنسبة للقياس ديال هاد الجلابه، عندنا في الكتاف 43، عندنا في طول الكم 57، وعندنا في الصدر 31، وعندنا في les hanches 33، والطول مترو 36. الارسال كما قلنا راه داخل وخارج المغرب، يعني فيما كنتي كتوصلك حتى للدار. المحل عندنا راه كاين في سيدي بنور دكاله. الى عجبك هذا الموديل كتسكرينيه وتصيفط لنا في الواتساب وكتعطينا المعلومات ديالك وكنرسلوها لك، يعني راه كتجيك حتى للدار. بالنسبة للقياس ديالها نعاود العبار ديالها، عندنا في الكتاف 43، عندنا في طولكم 57، عندنا في الصدر 31، عندنا في les hanches الحوض 33، وعندنا في الطول الكلي مترو 36. الارسال كما قلنا راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي راه كتوصلك حتى للدار. بالنسبة للثوب، ثوب ديال الكمخه، ثوب حرير، والخياطه راه زواق المعلم ديال الماكينة، يعني خدمة راقية، يعني موديل راه باقي جديد. المحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله. اللي عليكم راه تواصلوا معنا في الواتساب. واذا كان اللون مثلا عجبك هذا اللون والقياس يعني ما كيجيكش القياس ديال هادي، راه تواصلي معنا في الواتساب، كتقولي لي مثلا بغيت هذا اللون هذا وكتعطيني القياس ديالك وراه كنوجد لك. الثمن يعني راه غادي يختلف على حسب القياس، يعني الا كان taille كبير هذا من طبيعة الحال غتكون زايدة شوية على الثمن هذا. الثوبه ديالها راه كمخه حرير، ثوب راقي ورائع. المحل عندنا راه كاين في سيدي بنور في دكاله. الثمن كما قلنا راه 650 درهم، يعني هادو اللي دوزنا دابا كلهم دايرين 650 درهم. يعني اللون اللي عجبك والقياس اللي عجبك راه تواصلي معنا في الواتساب، كتصيفط لينا الموديل والعنوان وكنرسلوها لك. الطريقة ديال التعامل راه كتخلصيها عاد كنرسلوها، سواء كنت داخل المغرب او خارج المغرب. غندوزو لموديل واحد اخر.